خنت بيت العطارين ليه يا رايق؟ كلام ايه ده يا حاج؟ الو، ايوه بقول لك انا مش هينفع اسافر. هتلاقيني هناك مستنياك. كويس ان انت عارف ان انا كنت جاي. دورها في دماغك وشوف عايز تعمل ايه، ونقعد انا وانت نفكر ونخططه بس ننفذه. بتحب ايه في عبد الله ده بس؟ من ساعة ما وعيت على الدنيا وقلبي رايد، ادعي لي يا عيشة يبقى من نصيبي. عمك حمزة بعد العمر ده كله هيسمكم؟ حسن وأمير حبستهم شهر عقبال ما نحقق معاهم. الله يرحمه زين ما قالش هو بايع مين. قال إن ابنه زكريا هو الكبير. لا يا شيخ، في حاجات كتير قوي الواحد بيقف عندها وما بيبقاش عامل حسابه. العلامه دي وقفتني كتير قوي، ما بقاش ينفع اشتغل حاجه تاني. هتعرف تطلعني من هنا؟ احنا هندخل العربية هنا، هنحطك جوه شنطة العربية، بقيت بره حر طليق. كنت بتعملي إيه في الفيلا اللي قابلتك فيها يا عليا؟ كنت مع بابا. الواد ده هيشتغل معانا؟ الواد ده هيبقى اخوك، يحيى هيبقى مكان متولي. المرة دي بقى يا جماعة النكتة اسمها مفيش صباع. هقتلك يا مروان. انا عايز دي اختي ندى، احنا ولاد زين العطار. الورقة دي مزورة، واللي بعت لك الورقة دي نصاب. اخويا زكريا ده مش سهل، بس احنا عملنا بالظبط اللي احنا اتفقنا عليه. متشكرة جدا. اخويا زكريا ده شكله مش سهل، بس احنا عملنا بالظبط اللي احنا اتفقنا عليه. كتير منيح اللي عملتوه حتى تاخدوا حقكم من السنين السيئة اللي مريتوا فيها يا ولاد زين. ايوه بس انت عارف كويس قوي ان انا مش عايزة حاجة من الحق ده. أنا بنصحك إنك ما تطلعي تحت جريتي حتى ما توقعي على وجهك. بس وعشان ما نقعش على وشنا، ايه الخطوه اللي جايه؟ ما تشغل راسك كتير، كل شيء رح تعرفه بوقته وبتفاصيله. مبسوط يا حسن؟ انبسط من ايه يا امير؟ من اللي انت عملته فينا. اللي انا عملته على سن انا سعيد قوي بحبستي هنا. سعيد، ما انت واخد عليها. ده انت حتى يا اخي ما سبتناش فرصة ندافع بيها عن نفسنا. يعني لو كنت سبتك انت وعمار تضربوا عم حمزة ما كناش هنبقى هنا؟ كده سميح ما كانش هيسكت. هو مصدق يلاقي فرصة يكسرنا بيها، وانت اديتها له على الطبطاب. وكل ده ليه بقى؟ عشان عيون حبيبة القلب. ما تتكلمش عنها كده. ما تتحمقش قوي كده. انت حتى ما تعرفش اسم ست الحسن والجمال ايه؟ اسمها رحمة. رحمة يا امير، ما تتكلمش عنها تاني وما تدخلهاش في اي موضوع له علاقة بالدار. كده سميح ما كانش هيسكت، هو كان عايز يبقى هو الكبير وبس. مش عايز حد من الولاد الكبار يتكلموا ولا يبقى ليهم حس، ولا ابن زين العطار ولا ابن الشيخ سلامة. عايز يبقى هو لوحده في الصورة. انا مش عايز ابقى في اي صورة، وانا مش عايز حاجة خالص يا امير. وانا مش فارق معايا انت عايز ايه، ولا حتى سميح عاوز ايه. انا كل اللي عاوزه نسيب المكان ده، مبقاش لاقي حد في الدار ولا لاقي فيها مكان. سايبها لكم يكش تولعوا فيها. بصراحة زكريا طريقتك معانا بقت مفضوحة قوي. أبوك الله يرحمه عينه كانت علينا واحد واحد، بس احنا ما كناش بنعرف. بس أنا المرة دي بقى كنت عايزكوا تعرفوا عشان تيجوا ونقعد القعدة دي هنا ونعرف مين معانا ومين علينا. مش بلاش طريقة الكلام ده يا زكريا. علينا ولينا وتحتينا وفوقينا، احنا مش جايين نلعب. لا احنا بنلعب لعبة كبيرة كمان، بس نبقى قدها. انت داخلة مش حلوة برضه يا زكريا. على الأقل يا أخي راعي فرق السن اللي بيننا كلنا. سن ايه؟ ده احنا كلنا بنقول يا هادي، احنا عايزينها ليلة هنا وسرور. ما فيش حد علينا يا زكريا. انت طبعا عارف يحيى اخوك الكبير صح؟ طبعا، الحاج كان حكي لي عنه كل حاجة. مش انت يا يحيى برضه مكان متولي؟ نورت بيت ابوك يا يحيى. نور باصحابه يا زكريا. لو كان ابوك رعاه شويه يمكن كان هو اللي قاعد مطرحك دلوقتي. طيب عشان نجيب من الاخر، انتوا هنا موجودين عشان نجدد العهد. الفاتحه اللي قريناها ايام ابويا الله يرحمه النهارده
هتتقري مرتين، مرة على روحه والمرة التانية عشان الكبير اللي هو اختاره. ونقراها 3 كمان على روح أي حد فينا يخون يا زكريا. ما بلاش الفاتحة خالص ونعملها شبكة وكاتب كتاب. هاشم بيه، من الواضح لحضرتك اللي بتتكلم بلسان الجميع، في أي حد عنده أي تعليق قبل ما نقرا الفاتحة؟ ما نقرا الفاتحة ونستهدى بالله. إن شاء الله كل حاجة هتبقى كويسة بأمر الله. توكلنا على الله. آمين. إيه يا يحيى؟ أنت مش حافظ الفاتحة ولا إيه؟ لا مش للدرجة دي، أنا قريتها في سري. وماله؟ العملية الجديدة أول ما توصل المخازن هنبلغكوا عشان تيجوا تستلموا حصتكوا كالعادة، وبعد كده تبتدوا توزعوها. الدفع المرة دي هيبقى بعد التسليم، بس من العملية اللي جاية هيبقى في اتفاق تاني خالص. طيب نقوم بقى، ورانا أشغال ما احناش فاضيين. يلا يا يحيى. نورتوا بيت العطارين. بنورك يا زكريا. فتحي استنى، عايزك ما تمشيش. طب استنى. ها، ايه رايك بقى في اوضتك؟ على فكره انا اللي مروقها لك بنفسي، رجعت لك كل حاجه مكانها بالظبط. فاكر السرير ده يا صالح لما كنت تفضل سهران عليه طول الليل وفجاه يطلع لك عفريت من هنا؟ هنسى ازاي والعفريت واقف قدامي اهو. بس العفريت ده انا اللي كنت بعمل له ضفايره وهو صغير. ياه، كل حاجه لسه زي ما هي، حتى اللوحه دي بالناس اللي فيها كنت بخاف وانا نايم يطلعوا عليا يقتلوني. وحشتنا يا صالح. وانتوا والله وحشتوني جدا. وحشتني ايام زمان، ايام ما كناش بنفكر في حاجه غير النهارده. كان العالم بتاعنا محدود وصغير. ايه اللي كان بيفرحنا؟ اللعب والخروج وهزار ابوكي معانا والهدايا اللي كان بيجيبها لنا. الله يرحمه. لكن دلوقتي بقينا بنفكر في كل حاجه. بنفكر في امبارح اللي بندفع ثمنه وملناش ذنب فيه، وبنفكر في النهارده علشان بكره اللي مش عارفين هيجي عامل ازاي. هيبقى احلى يا صالح باذن الله. متأكدة؟ ممشور؟ ممشور؟ طب هاتي بوسه يا ممشور. لا شبي شويه لاني طولت في الفتره اللي فاتت. شطوره يا سلمى. انت اللي وضبتيها لوحدك؟ اه والله. مش واثق، حاسس اني شغاله مش شغالات هم اللي وضبوها. بقول لك ايه، مفيش غيرك قدامي، انت اللي هتفهميني. ها امسك يا ستي، تكسفنيش بقى. قول لي يا فتحي، هو الحاج زين العطار الله يرحمه قبل ما يموت كان زعلان منك ليه؟ لا ده كان فاهمني غلط. انت عارف الرايق عمره ما زعل حد. زين العطار كان فاهمك غلط؟ ما توزن كلامك يا فتحي. لا ما اقصدش، بس انت عارف كويس ان ولاد الحرام ما سابوش ولاد الحلال في حالهم. وانت عارف انا ابن حلال مصفي. ولاد الحرام دخلوا بيني وبين الحاج زين، انا قلت اسيبه يومين يروق وبعدها ارجع ابوس راسه واستسمحه، انما القدر لم يمهلني. الوقت دخل سابق معايا وكسب الماتش. فوت الموضوع ده يا زكريا، ده الحاج زين فات الدنيا كلها. افوت ايه؟ انت مش عايز نفهم ايه اللي بيحصل حواليا ولا ايه؟ الموضوع خلصان ومتقفل وفي المخازن، هنفتحه ليه ونعك نفسنا تراب؟ وان كان على البوسه اللي هبوسها على راس الحاج اهي. طيب انا استاذن انا بقى، والمسامح كريم، وانت ابو الكرم. السلامات. شرفت يا فتحي. ايوه يا حربي.
ايه يا عم بقى؟ هو انت مش ناوي تاكل كلام السكك؟ ده انا قلت ارجع عليك مت وعفنت وازرقيت. بس تصدق لون ازرق يبقى حلو عليك؟ مفيش منك برباط. بقول لك ايه؟ انا قررت ارسم لك على وشك ابتسامه شبه ابتسامه الجوكر اللي في باتمان، وهو بكده بقى وصلتك للعالميه، وتفضل الابتسامه على وشك على طول. اهي الكحه دي علامه الرضا. معلش يا فوفو ما تزعلش مني، هرد بس على التليفون. ايوه يا بابا. مروان، انت ايه علاقتك بابن اخو زين العطار اللي اتاخد من المستشفى؟ مروان، اوعى تكون عملت حاجه من غير ما تقول لي. لو عرفت انك انت ليك علاقه بالموضوع ده هزعل. انت عارف بابا لما يزعل زعل وحش قد ايه؟ عارف يا بابا. معلش يا فوفو، هنأجل الابتسامة شوية. إياك تبتسم لحد ما أرجع. هزعل بجد، هزعل. الحمامة ماتت. عم سميح! عم سميح! يا عم سميح! ايه يا ابني؟ ايه في ايه مالك؟ فهمني. الحمامة ماتت يا عبيدة. حسن بريء وعم حمزة بريء. يعني ايه؟ فهمني قصة الحمامة الميتة دي ايه؟ عبيدة مش وقته غباء، ركز. أنا جبت الحمامة وأكلتها من القمح بتاع عم حمزة، ما حصلهاش حاجة. وأنا راجع المطبخ لقيت حمامة بتاكل من شوال غريب في وسط الشوالة. أول ما أكلت من القمح الحمامة ماتت. خدت من القمح ده ورحت أكلت الحمامة دي. أول ما أكلت منه برضه ماتت. بص، أنا مش مترجم حاجة دلوقتي، بس كل اللي عايز أعمله أروح أخرج حسن وأمير. يعني حسن وأمير هياخدوا بقى؟ أيوه يا عم، اوعى يا عم سميح! عم سميح! عامل لك مفاجأة هتضرب لي بعديها تعظيم سلام. ايه؟ المأمورية اتلغت ولا ايه؟ بص بصراحة أنا مقلق، بس أكيد مش هي دي المفاجأة يعني. خمن تاني. بقول لك ايه، انجز وقول من الآخر. الأجازة اللي بعد المأمورية، الغردقة، أوتيل 5 ستار، طيرانك، حريمك، دلعك. عندي واحد صاحبي هناك مظبط لي أوفر ابن لذينة. هي دي المفاجأة؟ ده أنا قلت ترقينا ولا حاجة يا عم. لا، إحنا هنروح نستجم والترقية تجيلنا على هناك. بقول لك ايه، أنا ماليش في الكلام ده، أنا راجل بتاع شغل يا عم. إيه يا عم أكرم؟ ما تفك كيسك يا عم، أنت بتقبض شوية؟ يا ابني أنا راجل محترم، بعدين أنت شبهة جنائية، وأنت ناسي حاجة مهمة كمان. أنا يوم الجمعة الجاية راح أخطب، أروح أقول لها إيه بقى؟ بتفسح في الغردقة؟ طب بص يا سيدي، أنت تقرا فاتحة يوم الخميس وإحنا بعديها نروح نقضي يومين في الغردقة. ها؟ مش هسيبك. ماشي. يعني يا سليم احنا لو اتفقنا دلوقتي احنا الاتنين ممكن نخرج من هنا نروح، مش كده؟ لا مش كده، لانه حتى لو اتفقنا وخرجنا احنا الاتنين مع بعض انا مش عايز اروح معاك. اسمع يا جل، احنا نعرف بعض من زمان قوي، مش لسه هنعرف بعض دلوقتي. عشان كده نفسي تأثر وتجيب من الاخر. من الاخر؟ ماشي. بص يا حبيبي، دي التورتايه يا سليم اللي احنا بناكلها بعد كل عمليه. نصها بيروح لزين العطار، والربع بيروح لهاشم، وانا وسيف ومتولي الله يرحمه كلنا مزنوقين في الربع الاخراني من التورته. وطبعا الرايق الفتافيت يا حبيبي بياخدها من هنا على من هنا، والحاجه ساقعه هاشم معاه الربع حقه. واحنا يا سيدي مش بنبص في نصيب حد. ماشي الكلام، لكن انا بقى مش مستريح وعايز ابقى زي هاشم. ماشي. يعني انت يا جلال عايز حته زياده؟ لا يا حبيبي، عايز الربع. الربع من حق هاشم، من نصيب هاشم، لانه مش ممكن ابدا هناخد ابدا الربع من عند العطار. الف سلامه عليك يا جلال. وعليك يا حبيبي. انت شكلك كده في اليومين اللي انا غبت فيهم هنا خدت دور جامد قوي. عشان كده بقى انا هديلك وصفه من عندي هتستريح عليها خالص. الورقه دي تاخدها زي ما هي كده وتبلها في شويه ميه وتشرب منها 3 مرات على الريق. مش هتبقى كويس وهتفارقنا وتستريح وتريح.
مش يمكن انت اللي تريح؟ حبل المشنقة مش بعيد تسليم، طرفه في ايد حضرتي. لو ريحتني حرخي وتقعد معانا وتحضر التقسيمة الجديدة وتبقى زي الفل وتنفذ اللي احنا اتفقنا عليه. تعبتني هشد الحبل غصب عني وانت تعز عليا. ما انت عارف زي ما انت قلت كده احنا قدام مع بعض وعارفين بعض من زمان، مش كده يا سليم؟ مشكلة يا ريس إن الموبايل ده مقفول بقاله فترة، وبالتالي مش ده المكان اللي هم موجودين فيه دلوقتي. برضه تبعت رجالتنا لنفس المكان، ومش بس كده، ما تسيبش حته حوالين المكان الا لما يكون في حد من رجالتنا بيسأل فيها. في ايه يا حربي؟ انت خبت ولا ايه؟ دختي فوق. فارس عملتوا فيه ايه؟ لسه مش عارفين نوصل له يا ريس، بس ما تقلقش يا ريس، احنا جبنا عنوان صاحب العربية وهنجيبه. برضه مش بقول لك انت خبت؟ مالك في ايه؟ طب اهدي يا عليا، اهدي. في ايه يا علي؟ مالك؟ تعالي هنا بصي لي. في ايه؟ اتكلمي. خد يا حبيب عمتك حتتين الدهب دول، تروح تتصرف فيهم، وهات رجاله جداد كده على كيفك، وتروح على القصر توضب وتروجوا عشان فرحك على بنتي عايشه. عايشة كيف يعني؟ يعني ايه عايشه كيف يعني؟ يعني كده اياكش فاكر اني كنت هديك رجيه وتقعدوا تحبوا في بعض وتستجوا علي؟ لا يا حبيبي، أنا ما أحبش أبداً صباعي يكون تحت ضرس حد. عمتك تحب تكون شوكة في حلق اللي قدامها، يعني يوم ما تفكر تكح تخنقك وتموت. وبعدين ما أنت خابر، رجية صغيرة وعيشة هي الكبيرة. يقولوا إيه الخلق عليا؟ يقولوا جوزت الصغيرة قبل الكبيرة؟ لا، ما ينفعش. قل لي، هنجروا فتحتك على عيشة ميتة يا حبيبي يا عبودي. اتفضل يا عمي. لبس. شكرا يا زكريا، طمني. قربنا نوصل للي خطفوا ياسمين، وغالبا هم اللي خطفوا فارس. اللي حصل في اخواتي ده دين في رقبتي، هيترد اللي عمل فيهم كده تالت ومتلت. قدها وقدود يا ابن زين. المهم بس انا مش عايزك تنزل العملية دي لوحدك. ليه يا عمي؟ هو انا مش قدها؟ لا قدها، ما انا لسه بقول لك يا زكريا، انت كبير من يوم ما اتولدت وانت كبير. انا طول عمري اقول لابوك كده، بس انا مش مطمن. حوالينا عقارب كتير مستنية اللحظة اللي تلسعنا فيها. واحنا بنهرب منهم ولا بنعرف نصطادهم وندفنهم مكانهم؟ بنصطادهم وبنعمل كل اللي احنا عايزينه، بس لما نكون جنب بعض. انما دلوقتي زي ما انت شايف، انا مرمي هنا وانت بره لوحدك. عشان انا لوحدي يا عمي لازم انزل العملية دي مكانك. الناس كلها لازم تعرف ان لو ما فضلش غير واحد في عيلة العطارين، كل حاجة هتفضل ماشية زي ما هي. راجل يا زكريا، طمنتني. على فكرة جلال جالي، عايز يفك حبل المشنقة من حوالين رقبتي، بس في نفس الوقت عايز يربط بيه ايد عيلة العطار كلها. وناوي على ايه؟ هطمعه. هو طمعان وانا هطمعه اكتر، والحبل اللي بيفكر يربطنا بيه بكره هعلقه من رقبته فيه. بس المهم يا زكريا، عايزك لو نزلت العملية دي تفنجل عينيك وتخلي بالك من اللي حواليك قوي. الضربة اللي بتصيب دايما بتيجي من القريب. خلي بالك يا عزيز،
إنك عشان تثبت براءة حسن وأمير هتثبت معاهم إني حكمت عليهم زور، حكمت عليهم باطل. مش القصد يا عم سميح، بس كل الموضوع ان انا خدت شويه قمح من المخزن بتاع عم حمزه واكلته الحمامه من الحمام اللي في البرج. الحمامه فضلت عايشه، معنى كده ان الاكل ده كويس ما فيهوش حاجه. بعدين رحت المطبخ خدت عينه تانية من القمح اللي هناك، شوال كده شكله غريب في وسط الشواله، اكلت منه الحمامه تانية. اول ما اكلت منه ماتت. ده معناه ايه يا عم سميح؟ معناه حد رمى الشوال ده في وسط الشواله، وانا مش ههدى غير لما اعرف مين الحد ده. بس سيبك من كل ده، كل ده مش مهم. انا المهم عندي دلوقتي ان احنا نخرج حسن وامير يا عم سميح. الحمامة ماتت وربنا رحمها من اللي احنا فيه واللي داخلين عليه يا عزيز. مش لازم حسن وأمير يبقوا فيه، احنا داخلين على أيام لازم كلاتنا نبقى يد واحدة زي سور الدار، طوبة جنب طوبة. لو طوبة واحدة مخالفة السور ينهار واللي وراه يضيع. مفيش حرب من غير خساير، وأول خطوة في الحرب إنك تعرف مين معاك ومين عليك. وحسن وأمير طوبة مخالفة، مش زينا، مش منينا، مش يوت زينا. ما فتحوش عينيهم على الدنيا، ما يعرفوش أهلهم مين ولا فين. والدار دي هي ناسنا وأهالينا، واللي تستاهل نضحي بروحنا علشانها. حسن وأمير عاشوا وسطينا، يمكن حبناهم وحبونا بحكم العشرة يعني، لكن عمرهم ما كانوا زينا ولا هيكونوا منينا. واللي عايزهم يبقوا زينا أكيد يا عزيز هو اللي زيهم. صدقني يا عزيز، الوقت ده فرصة عشان تعرف مين اللي يستاهل يعيش في الدار دي ومين لا، ما يصحش يكون موجود فيه. فكر يا عزيز كويس، مش دايما الحاجة اللي تفكر فيها صح بتطلع دايما صح. وفكر كمان في المعمل بتاعك، يتحرق، يتكسر، يجراله حاجة سيئة لا قدر الله لو حد عرف اللي انت بتتكلم فيه معاي ده. فكر يا عزيز، انا عارف انك عاقل وراجل بتفهم صح. يلا يا اخوي، يلا قوم على المعمل بتاعك، قوم ربنا يهديك. ازاي طيب حسن؟ عزيز، ها يا ابني طمني، عملت ايه جوه مع سميح؟ ها ايه يا ابني؟ بكلمك على فكرة، انت شربت سبيرت ولا ايه؟ بقول لك عملت ايه جوه مع سميح؟ الحمامتين ماتوا يا عبيدة. ماتوا ازاي يعني؟ ماتوا الحمامتين ماتوا. ايه يا عبيدة ما بتفهمش؟ طب ما تفهمني يا عزيز، انا بقول لك ايه، سيبني دلوقتي يا عبيدة. سلمى، ما تعرفيش حازم اخوكي راح فين؟ لا يا ماما، هو مش مع مدرس واصحابه دول؟ مش موجود وما بيردش على موبايله. بعدين بقى مش عارفه هلاقيها منه ولا من ياسمين. بس ايه رايك بقى يا معلم في الجمجمه؟ اديني اهو خرجتك من غير بص ما حد يلمحك خالص. عاش يا هيرو، انت ناقص بس تخليه يشرب وتبقى برنس. سهل. بقول لك ايه، خد اشرب بقى يا عم، ما تصغرناش. هات واسكت. عارف يا هيرو، انا بحب يارا قوي، بس هي مش حساني، عشان هو اللي بيعجبها يعني، تحب الواد الصايع. بس والله مش مشكلتي دي، مشكلة ابويا الله يرحمه ان هو رباني. ايه يا عم، انت اتسطلت على الريحه ولا ايه؟ طب يلا بينا يا جماعه، انا عايز اروح. خلينا قاعدين شويه يا حازم. ما انتوا مش حاسين بحاجه، انا اللي هروح البيت ومش عارف هيدخلوني ولا لا. في ايه يا عم؟ وانت حد عبرك حتى برنه؟ الموبايل فين؟
التليفون جنبك؟ مش جنبي. اسكتوا خالص. يا زكريا، ما ينفعش حد يعاملك بطريقه مش عاجباك. طالما انت حاسس انك مش مرتاح للطريقه والاسلوب اللي بيعاملوك بيه يبقى لازم تعترض. ما هم هيضربوني لو اعترضت. اصل انت مش فاهمه، انا التافه الوحيد في الشله دي. 8. الألم النفسي بيكون أصعب بكتير قوي من الألم الجسدي. يعني انت لو وقفت كده قدام حد وكلمته بثقة هيخاف منك، هيسمع كلامك، هيعملك اللي انت عايزه على طول. صح، انت صح. انا كنت دايما ولا 8. قوم ياض، في حكومه مرشقه في المنطقه، قوم خد البت دي بسرعه وطير على خالتك هناك. قوم ياض. ايه ده؟ لو سمحت انجز يا لو سمحت، انا معترض. مو ايه؟ معترض. معترض. وانا كمان معترض. ايه ده؟ يا عره، واعتراضي وحش وما بحبش حد. ما بحبش حد يا طارق. يا عره وما بتوت ده. خلاص يلا يا عره، سيب لنا الموضوع ده يا كبير. وما لعبش بنت بجد. الله يا بنتي يا ناديه، ما سمعتيش اي حاجه عن الواد تامر؟ ما سمعتش عنه. أنا قعدت معاه بس لما انت ضغطتي عليا، وبصراحة كده الكلام ما عجبنيش. يلا، كان زمانك هتبقي ارمله. ليه؟ الواد ابن المجنونه من كتر شرب الخمره انتحر، ولا يمكن مات من الزعل عليكي. الحمد لله. كنت هتجوزيني واحد مجنون. اهو خد الشر وراح. مالكيش حظ يعني في الجواز، واخده الحظ من وش ابوكي. بس انت خليكي معايا وانا هجوزك سيد سيدو. ما تعتقني بقى يا اختي لوجه الله، سيبيني في اللي انا فيه، انا مش ناقصه مصايب. مصايب ايه يا عينيا؟ يا الهي يا رب اشوف فيك نصيبه انت وابوكي، ويكون يوم تلاتة ما حد فاضلكوا. كلكوا القرف. زكريا، هو انت ما بتتكلمش معايا ليه؟ اسمع يا حازم، اوعى تفتكر ان انا اخترت اللي احنا فيه ده. بس احنا شايلين اسم عيلة العطار، وزي ما احنا شايلين اسم العيلة شايلين معاه حاجات كتير. بس انا مش عايز اشيل يا زكريا. مش بمزاجك يا حازم، بيجي وقت في عمر البني ادم لازم ينسى نفسه ويفكر بس في اهل بيته اللي اتولد فيه وما يهربش. اديك شفت اخوك صالح حاول يهرب على قد ما حاول، وفي الاخر ايه؟ هو هيرجع تاني ويشيل معايا. اللي انت عملته ده غلط. احنا في وقت صعب. اللي انت عملته ده كان ممكن امك تروح فيه، كان ممكن حد من اصحابك يتقتل بسببه. فوق يا حازم، فوق، انت ما بقتش صغير. اتحمل المسؤولية يا اخي. فكر في عيلتك، ما تفكرش في نفسك. يلا. اهو مسلم. انا اسف يا ماما، سامحيني، انا غلطت. سامحيني يا ماما، مش هعمل كده تاني. امسك، خلي ده معاك. ايوه يا زكريا، بس انا عمري ما شلت سلاح. كل حاجة بيبقى ليها وقتها، وده جه وقته. خليه معاك، يمكن تحتاجه اليومين اللي جايين، محدش عارف ايه اللي هيحصل. امسك، امسك يا صالح. ها، فكرت في اللي قلت لك عليه؟ فكرت. اكيد ما كنتش منتظرك يا هاشم ان انت تقول لي ايه اللي حصل. انت عارف ان انا ليا عيون هناك، مش اي عيون، عيون بتشوف كويس قوي. مش القصد يا محسن باشا، انا بس كنت عايز الفت نظر سعادتك ان عيله العطار
تعيش انت والتشكيله بتتغير. شوف يا هاشم، كل حدوته فيها الخير وفيها الشر، وفي ناس بتبقى ملفوفه حوالين الخير وناس بتبقى ملفوفه حوالين الشر. لو كل الناس بقى كل واحد التزم فيها بالمكان بتاعه بالظبط، اكيد هتبقى نهايه سعيده، مش هيبقى فيه حاجه وحشه. طبعا ده اللي احنا عاوزينه، ولا ايه؟ معلوم يا باشا، ما انا برضو كنت عايز اقول كده. هاشم، انا اللي خلقت الحدوته دي، وانا بس اللي اقدر اغير ابطالها. معلوم يا باشا، مع السلامه يا باشا. مش راضية تتكلم من ساعة اللي حصل الصبح. هبقى انا هتصرف. حلوة قوي اللعبة دي، جبتيها منين؟ طب انا هلعب معاكي لعبة. هسألك سؤال، لو جاوبتيني عليه هديك الدبدوب ده ليكي خالص. هو انت الصبح كنت خايفة من حربي ليه؟ هو شكله خوف. ده العول اللي قتل بابا وماما، انا بشوفه كل يوم في الحلم، خايفة يقتلني انا كمان.